إنشاء وتعديل القوالب. تقوم فكرة قوالب أستوني فيجاس على توفير مشاريع عمل جاهزة التصميم ومفتوحة يستطيع المحرر إعادة استخدامها باستبدال الصور والفيديوهات والصوتيات والنصوص. ونتعرض في هذا الدرس لإنشاء نموذج قالب بسيط وكيفية إعادة استخدامه. ندخل صورة للمشروع ونضيفها على خط الزمن ونضبط أبعاد الصورة مع أبعاد المشروع. نضيف تراك جديد وننسخ فيه هذه الصورة. نعمل حركة زوم تكبير في منتصف المقطع وننسخ أول مفتاح حركة ونلصقه في نهاية المقطع. نقفل التراك العلوي حتى تتضح المعاينة وتظهر حركة الزوم بهذا الشكل. الآن هنضيف تأثيرين على هذا المقطع. التأثير الأول تأثير الأبيض وأسود، والتأثير الثاني هو تأثير الزغللة. نعاين، نظهر التراك العلوي ونصغر حجم ظهور المقطع على الشاشة ونعمل له تحريك دخول من اليسار حتى يخرج من جهة اليمين. نعاين، الآن نضيف تأثير التموج على هذا التراك ونزود قيمة التموج الأفقي بمقدار بسيط. نعاين، ننشئ تراك ثالث ونضيف عليه نص. من هذه القائمة نختار حركة جاهزة للنص ونكتب النص المطلوب. نحدد نوع الخط ونضبط موضع النص على الشاشة. نصغر المقطع النصي ونعمل له تلاشي متدرج. ده نموذج لقالب بسيط جدا مبني على صورة واحدة فقط مع نص مكتوب. القالب ده يمكن إعادة استخدامه وتطبيقه على صور أخرى ونص آخر بالطريقة التالية. ننقر على المقطع بالزر الأيمن ونختار Select in Project Media List فيحدد الملف الأصلي داخل نافذة ملف المشروع. ننقر على هذا الملف بالزر الأيمن ونختار Replace أي استبدال فيظهر متصفح الكمبيوتر ومنه نختار صورة أو فيديو جديد ليحل محل الموجود بالقالب. فنلاحظ أن كافة التأثيرات الموجودة بالقالب ظهرت على الصورة الجديدة. ولتعديل النص نفتح نافذة تحرير النص ونقوم بتعديله فيظهر النص الجديد بنفس التنسيقات والحركات الموجودة في النص القديم. وتوفر مواقع عديدة قوالب جاهزة يمكن تحميلها واستبدال الصور والفيديوهات والصوتيات والنصوص لتظهر بالمادة الجديدة فيسهل من أعمال المونتاج السريعة.